العنوان الكبير اللي نجم نقولوا، الأشقاء المغاربة اليوم كانوا رجال، كانوا رجال بكل ما في المعنى من كلمه. قلت انجاز واعجاز مشاري. انجاز وانه كسر عقده، والاعجاز الطريقه. الفريق المغربي اليوم حاجة من صدقناهاش الحقيقه، نتفرج وكانه القوة متاع الفريق الكاميروني البدنية لقيناها عند الفريق المغربي. الفريق المغربي اليوم الضغط رهيب في الشوط الاول. جرينتا القليب. لا، اكثر من قليب، امكانيات كبيرة وكبيره جدا، امكانيات بدنية فاجاتني. صحيح انه المغرب لحد الان انتظرنا المقابلة المرجعيه، جات المقابلة المرجعية في موعد حاسم. اليوم صعيب ياسر باش تجبد اسم من وسط المجموعه، تظلم لو تجبد اسم وحيد من وسط المجموعه، لكني باش نجبد اسم اللي ما تنتظروش، ما لعبش المقابلة ولكنه كان لاعب رقم واحد، والجمهور جمهور غير عادي، الجمهور المغربي، الجمهور المغربي جمهور غير عادي. خلينا نعيش الفرحه، نعيش نعيش.